الوزير، ذكرتم أنه تم مناقشة تقرير المصير، هل هذا يعتبر في حد ذاته تقدم في إطار المسار السلمي؟ السؤال الثاني، المملكة المغربية تجلس جنبا إلى جنب مع الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية في الاتحاد الإفريقي في إطار اللجان المشتركة والنقاشات التي تتم على مستوى الهيئة الإفريقية. ألا ترون أن مسألة التمثيل السياسي للشعب الصحراوي محسومة في إطار الاتحاد الإفريقي، لأنكم تجلسون مع الجمهورية الصحراوية ندا لند، دولة لدولة، في الوقت الذي تأتون بممثلين تقولون أنهم يمثلون الصحراويين؟ شكرا. هذا خطاب ماشي سؤال، ولكن نجاوب عليه. أولا، النقاش حول تقرير المصير كان لتوضيح بعض الأمور، حتى ما يبقاش الناس تحلم، ما يبقاش أحلام، ما يبقاش أساطير تقال. النقاش كان ليقول المغرب بصراحة بأن من خدع الناس بالقول بأن تقرير المصير يعني الاستفتاء كان يغالطهم. وفي الاجتماع لا أحد قدم دليل على أن تقرير المصير يمر عبر الاستفتاء. من قال بأن تقرير المصير يعني الاستقلال كان يغالط الناس، ويجب أن يتحمل مسؤوليته أمام التاريخ. في الاجتماع لا أحد قدم دليلا معارض. إذن النقاش كان لتحطيم بعض الأساطير التي وضعت لسنوات، حتى يفيق البعض من الأحلام بأن الحل لا حل إلا في إطار السيادة المغربية. في إطار السيادة المغربية، المغرب منفتح أن يذهب إلى أبعد ما يمكن، ولكن من كان يروج لبعض الأفكار، من كان يقول للناس حتى في المخيمات بأن لا سنأتي بتقرير المصير وبأن الأمم المتحدة تقول تقرير المصير، يجب أن يوضح لهم ماذا في البلاغ، ماذا في البيان الختامي، ماذا في جدول الأعمال. لماذا تقرير المصير لا يوجد كمبدأ وحيد؟ لماذا هو مرتبط بمبادئ أخرى؟ لماذا تقرير المصير لم يتم ربطه لا باستفتاء ولا باستقلال؟ هذه هي الحقيقة. لهذا النقاش كان مفيدا جدا، وهو تقدم كما قلتم، تقدم مهم، لأنه جعل الجميع أمام مسؤوليته وأوضح الأمور بأن المغرب لما وضع أول قرار للأمم المتحدة حول تقرير المصير، المغرب كان من الدول القلائل الأعضاء في الأمم المتحدة. المغرب كان من بين 20 دولة فقط اللي كانت في الأمم المتحدة، ولكن المغرب يعرف ما هو تقرير المصير. تقرير المصير هو أن تمنح للساكنة الحق في تحديد تطورها الاقتصادي، الحفاظ على خصوصياتها الثقافية، وهو ما يضمنه نظام الحكم الذاتي. النقاش كان مهم، وأنت صادق في ذلك، لأنه مكن المغرب أن يثبت بأن الحكم الذاتي هو مطابق 100% لمبدأ تقرير المصير. إذن